لما نحد يقول قدامكم سنغافورة تخطر ببالكم هاي، ولكن بالحقيقة هي هاي. خلوني أحكي لكم القصة من البداية. This is not a game of cards. This is your life and mine. I've spent a whole lifetime building this. هذا هو لي كوان يو اللي خلى هاي الدولة الفقيرة تصبح واحدة من أعظم الدول الموجودة في العالم. والسبب وراء كل هذا التغيير اللي تشوفوه هو And so we decided that we must part company. قررت ماليزيا الانفصال عن سنغافورة، وهذا الشيء اللي عمل صدمة للحاكم السنغافوري والشعب، واللي خلى تفكيرهم يكون دولة بدون موارد شلون راح تعيش. Every time we look back on this moment when we signed this agreement which severed Singapore from Malaysia, it will be a moment of anguish. قرر لي كوان يو إنه هذا الألم ما يستمر لفترة طويلة، والحل هو قوانين صارمة يبني بيها هاي الدولة. ومن أهم هاي القوانين توحيد الدولة نحو هدف واحد وممنوع التحدث بطائفية. وبما أن الشعب السنغافوري بوقتها كان غير مثقف، أصبحت أكثر دولة بها مخالفات وقوانين بالعالم. على مود يلتزم الشعب بكل كلمة وكل قانون حط لي كوان يو، ولذلك تم تسمية سنغافورة بذا فاين سيتي أو مدينة الغرامات، لدرجة أنه لما توصل السنغافورة أول شيء لازم تسويه تشترون التيشيرتات اللي موجودة عليها المخالفات مال الدولة، لأنه احتمال تسوون أي واحدة من المخالفات وانتم ما تدرون. والمشكلة أنه الغرامات مو شيء بسيط، غرامة التدخين بالشوارع $1000، وغرامة اللي يعلج $500، غرامة السرعة $5000. وبما أنه سنغافورة منقسمة إلى 3 أقسام، حالياً احنا بالجزء الأكبر اللي هي المنطقة الصينية. Welcome to Chinatown. وهذه هي يا أصدقائي المنطقة الثانية اللي مخصصة إلى شعب المالية. طبعاً أغلبية شعب المالية من الفئة المسلمة. خلينا نشوف. طبعاً وأغلبية المطاعم اللي موجودة بهاي المنطقة هي مطاعم عربية وحلال. وهسه وصلنا للفئة الثالثة من الشعب السنغافوري اللي هي الفئة الهندية. وخلونا نحكي لكم على أهم الأماكن السياحية اللي موجودة بسنغافورة. طبعاً أول ما راح توصل السنغافورة وتشوف الأماكن السياحية اللي موجودة بيها، راح تتوقع إنه هاي الأماكن عبارة عن أماكن خيالية وأنت قاعد تحلم، فلذلك سميت سنغافورة بمدينة المستقبل. طبعاً وهاي الأشجار عبارة عن أشجار صناعية مصنوعة من الإسمنت والأعمدة المعدنية، والشيء الأهم إنه بالوسط عبارة عن حافظات المياه الأمطار. والله عاد تدرون طلع بالليل أحلى ب1000 مرة من الصبح. وبما أن سنغافورة سميت بمدينة المستقبل، فقرروا يسوون شيء جديد، واللي هي ملوا من شكل الأبراج وناطحات السحاب بشكل عمودي، فقرروا يسوون البرج أو ناطحة السحاب بشكل أفقي. والمكان اللي موجودين به احنا هسه هو عبارة عن فندق مكون من 3 أبراج متلاصقة، ويربط ما بيناتهم من فوق برج بشكل أفقي. ويا ريت لو بس اكتفوا بفكرة إنه يسوون البرج بشكل أفقي، لا، وسووا البرج بعد على شكل سفينة وسموه السفينة. وبالنهاية مهما كان هنالك تخلف في الشوارع وثقافة معدومة، هنالك أمل أن نصبح مثلهم وأكثر، إذ كانت هنالك قيادة حكيمة وشعب يريد أن يتطور.